هاي لكل مشاهدين ام تي في الايف. بالبدايه بدي اقول لكم ميري كريسماس وان شاء الله بينعاد عليكم كلكم بالصحه والفرح على طول. اليوم بفقره باتس رح نحكي عن الكلاب والاصوات المزعجه والاصوات العاليه. هلا فتره اعياد، بيكون في عجقه كثير بالبيوت، بيكون في ميوزك عاليه، تلفزيون عالي، فرقع، رعد بما انه شتاء. كل هول الاصوات معقول تشكل نوع من الخوف للكلب، وبنشوف انه البيهيفير تبعه شوي تغير وخيفان. شو لازم نعمل؟ شو لازم كيف فينا نتجنبهم؟ رح نتعرف اليوم، مش رح نتعرف، صرنا نعرفه لامير بوسعيد. رح نحكي معك امير تخبرني اكثر عن هذا الموضوع. أكيد. يعني فترة أعياد، 100%. عجقة، خفقة، ميوزك عالية، على طول في ولاد، في صريخ، يعني هذا الشيء. فترة أعياد، في فرقاع، بس كمان في الطقس ما عم يساعدنا، في الرعد كثير رعد. بخوف الكلاب بشكل عام. بسبب أساسي لأن الكلب بيسمع تقريبا 10 مرات أكثر منا، أقل صوت نحن بنسمعه هو عم يسمعه، عم تتخيلي ضرب 10. فبالتالي بشكل خوف كثير كبير عليه. في كلاب بالأخص الصغار بنشوفهم عم يتخبوا، عم يرشفوا، عم يعملوا نوع من القلق، لأن الكلب ما بيفهم هيدا الصوت شو مصدره، إذا بيأذي أو لا. هو بيفهم إنه في خطر، أنا لازم أتخبى. بس المشكلة الأكبر اللي بتصير نحن بطريقتنا بالتعامل مع هيدا الكيس عم نخوف الكلب أكثر. ليه؟ لأنه بشكل عام كلبي خاف، أنا بدي طمنه. شو بعمل؟ أول شغلة بعملها بغنجه، بمسكه، بقول له ما تخاف. بس هو كيف عم يفهمها الكلب؟ عم يفهم إنه أوكي لينبسط مني صاحبي، أنا منيح عم خاف، بيصير يخاف اكثر كل مره عن مره. لازم نتعامل بطريقه مختلفه كليا عن اللي عم نعمله عاده. بنلاحظ امير انه الرعد ما في حجم كلب، ما في نوع كلب، ما في كلب ما بيخاف من الرعد. سوبر قليل انه نشوف كلب كثير قليل نشوف انه كلب ما بيخاف من الرعد وصوت الفرقاع. يعني هول الشغلتين كثير بتحس انه شو ما كان نوع الكلب، شو ما كان حجمه، وين ما كان قاعد بيخاف، بينقذ، بيتخبى تحت التخت، بتحسه عم يرجف. شو طيب اوكي، شو بنعمل له؟ ما لازم نغنجه، شو بنعمل له؟ الشيء لازم نعمله، لازم نحطه بالكومفورت زون تبعه. فور اكزامبل عنده تخت بالبيت، لازم نخليه فيه. حتى لو هو خاف نحن ما لازم نحكي معه، لان كل ما عم نعطيه اهميه عم نعمل له رينفورسمنت لهيدا الشيء، عم يصير يخاف زياده. عم ينبسط انه انت عم تحكي، بصير يستعملها اوكي انا عم بعمل شيء منيح، بصير يخاف اكثر. اضبط طريقه ما نتعاطى معه، ما نمسكه، ما نحطه بحضننا، نفسر له بتصرفات جسمنا انه ما في شيء خطر. لان اذا حسنا نحن كمان خايفانين، هو كثير حساس، بحس فينا، فبالتالي حيخاف اكثر واكثر. يعني طلعت القصه انه ما لازم نغنجه، ما لازم نعطيه الكادلز. هلا هي منا سحر، اذا عملنا هيك ما حيخاف، بس بنكون ما عم نزيد عليه، ومع الوقت بيتعود. اصلا الكلاب اللي بيتمرنوا متفجرات فور اكزامبل كثير بيعودون على اصوات عاليه بس تدريجيا. يعني بيستعملوا الفرقاع بالتريننج. بنستعمل هول البابس الصغار اول شيء، ما بينقذ كثير الكلب، بنصير بنقود دوز عن مسافه بعيده بالاول، بنرجع بنقرب ليفهم انه هيدا الشيء ما بيشكل خطر عليك. وفينا نعمل شغله مهضومه، اذا سمع صوت الرعد وخاف بنتركه شوي لحاله، بس كل ما ترعد الدنيا فيها اعطي تريت ليعمل لينك بوزيتيف على هيدا الشيء. هي التريت الحل كل شيء مع الكلاب تقريبا، بالاخص اللي بيحبوا الاكل. بس في كلاب بتقطع الاكل على الستريس، مزبوط، ففي منهم ما حياكلوا. مزبوط، في منهم بتحسوا انه على الخوف ما بدهم ياكلوا، ما بدهم يشربوا، ما بدهم شيء، بيكونوا خايفين. هيدا بالنسبه للاصوات الرعد او الفرقاع اللي هي شيء كومن عند كل الكلاب. مثل ما كنت عم بقول، هلا فتره اعياد وفي عالم بتحب تحط ميوزك ببيتها، في اولاد، في صريخ اولاد، في اكيد فرحه العيد. هلا راس السنه، كل يوم في عزايم، في عشوات، يعني العجقة العيد مثل العادة. بنلاقي انه هالكلب ضايع بين العالم، مش حدا منتبه انه يمكن اللي عم بيعملوه يمكن عم بيخافوا وعم بينزعج. مزبوط. كمان هيدي الطريقة كيف بدنا، يعني كمان ما بدك تروح تزربه للكلب بيقولها لحاله. لنبلش بموضوع الميوزك. مش بس الميوزك بالبيت، في كثير اشخاص بالسيارة بيكون كلبهم معه، بيسكروا الشبابيك، بيحطوا اي سي وبيدوروا الميوزك على عالي. نحن بننبسط كثير بالميوزك، بس بنكون عم نشكل ستريس هائل على الكلب اللي عم يسمعها 10 مرات اكثر منا. هيدي غلطة كبيرة. إذا ما نحط ميوزك مع الكلب بالسيارة بقى تكون واطية كثير، ديجا إنه السيارة عم تشكل ستريس عليه. بالنسبة لموضوع البيت لازم ناخذ بعين الاعتبار إنه معنا كلب. إذا مصرين نعمل حفلة بالبيت ونعلي الميوزك، يفضل نفصل هيدا الكلب على غرفة ثانية بعيدة عن الصوت العالي كرمال ما يعمل ستريس ويخاف. الميوزك ما بتخوفه مثل الفرقاع، لأنه الفرقاع هي شبقة وحدة سريعة كثير بتنقز، بس الميوزك هو معود عليها، بس بتزعجه على لونج تيرم. أكيد.
اكيد، لكن بدنا ناخذ بعين الاعتبار انه معلش الكلب اذا موجود ما كثير هلا بدك تقول انه في عالم اشخاص رح تقول انه معقول هلا ما نعلي الميوزك كرمال الكلب، ما عليه بيتعود بيتحمل. ايه فينا نعمل شغله اتليست لنساعد الكلب، نفتح كل غرف البيت، اذا هو تضايق بيعرف لحاله يبعد ويقعد محل ما هو بحس حاله انا هون مرتاح. بتعرف في قصص تفاصيل صغيره واحد ما بينتبه لها، وهو بيكون عن جد شيء مزعج كثير للكلب، لانه مثل ما سبق وقلت انه بيسمع الادنى على وهن التفاصيل الصغيره اللي بيعملوا فرق كبير. نحن عاده كل العالم بالاحرى بيعاملوا اولادهم مثل كانه انسان صغير، بينسوا انه بيسمع اكثر منا، انه بيشم اكثر منا، ما بيتحمل طعمات مثل الحامض الحر نحن عاده بنتحملها. لازم نعامله اكيد مثل فاميلي ممبر، بس بناخذ بعين الاعتبار انه عنده كلب حواسه غير حواسنا واحساسه غير احساسنا. صحيح. حتى في شغله قبل سبق وقالتها بهالفقره، فقره باتس بالصيفيه، كنت لاحظ انه في بيتش بارز مفتوحين وصاروا الكلاب مسموح انه يجوا، صرت لاحظ انه في اشخاص عم تسهر بالميوزك العاليه وعم بتجيب كلبها معها، بتلاقي الكلب منه مرتاح، اول شيء عتمه بين الاجرين، هو مش عم يقشع والميوزك كثير عاليه، فبيبقى عامل ستريس الكلب ومنه مرتاح. وهلا بتلاقي هالعالم اخذ كلابها كانه يعني انه هن عم بيعملوا شيء منيح. فاكيد بنقول لكم انه خلوا بالبيت قد ما كان لو قاعد لحاله بيكون مرتاح اكثر ما يكون معكم موجود بهذا الانفايرمنت اللي فيه هلا دائما دوز صغيره مثل الطعم هي كثير مفيده للكلب، لانه بحياته الا ما تساقبه مرحله فيها ميوزك لازم يتعلم انه هيدا الشيء ما بيخوف ورح تقطع فيها. دوز صغيره بتقطع تيتعود الكلب، والكلب يعني كائن بيتعلم كثير بسرعه وبيتعود على المحيط اللي هو عايش فيه. بس فترات طويله من الميوزك ممكن نأذي له سمعه حتى. حتى معقول ينزعج عدا عن الستريس اللي بيكون عم يعيش فيه. يعني شو معقول يصير؟ بخف سمعه مثلا؟ ممكن يخف سمعه بالضبط مثل الانسان، اذا انا بحط الايرفونز على الاخر كل النهار بوصل لمحل بكون عم باذي سمعي. وكمان في شغله، يعني هيدا تفاصيل الاصوات، حتى الصريخ بالبيت بيزعجوا كمان للكلب، بيزعجوا وبيخوفوا. وفي شغله كثير مهمه هلا ذكرتيني احكي عنها، اذا كان عندنا كلبين عيطنا على واحد منهم الثاني فكر كمان هو اللي عم يعمل شيء غلط عم يعيط عليه، هيدا حاله كثير صعبه. عاده دائما بقول لهم اذا عندنا كلبين بالبيت كل واحد نعلمه لغه، واحد انجلش واحد فرنش فور اكزامبل. اوكي بس هو ما بيسمع الصوت العالي؟ بلا بس نعمل صوت عالي حيتاثروا الاثنين بكل الاحوال. بكل الاحوال هيدا لها تكنيكس كثير سبيسيفيك نشتغل معها مع كل كلب لحاله. طيب هلا اذا بدك تعمل كلب عيطه فصول الثاني، يعني حطه بغير اوضه. بس المشكله وين؟ ما عندي كثير وقت او بينسى عن شو عمل غلط. اوكي هذه مشكله كثير كبيره. كثير مشكله كبيره، والناس ما بتعرف. بعيط على اول كلب الثاني بيخاف بيروح بيتخبى، لان الكلب خلص كل العالم بالنسبه له عليه له تاكنهم. كمان هذا شغله ملفته للنظر، وبالنسبه لصريخ الاولاد او بكى الاولاد كمان اكيد كمان بيزعج الكلب، والاهل بس يعيطوا على الولد ذات الشيء كانه عم يعيطوا على الكلب. نحن بس يكون عندنا كلب بالبيت كثير صعبه، لازم ناخذ بعين الاعتبار كل خطوه بنعملها، كل صوت بنعمله. اكيد بالاخر بتصير ريفلكس بنتعود اكيد، بس بالاول كل صرخه بدي اصرخها، التي في كيف بدي اعليه، الميوزك كيف بدي احطها، الباب كيف بدي اطبشه. كلهم هول اول فتره انا مجبور اخذهم بعين الاعتبار كرمال ما اكون عم باذي الكلب، بالاخص اول فتره هو جاي لعنا جديد على البيت. أكيد. بالنسبه له هيدي كارثه. اكيد اليوم نحن هدي على طول بنقولها انه الكلب مسؤوليه، الكلب انه مش جبنا كلب طعميناه مشيناه خلصت. في تفاصيل كثير بعاداتنا اليوميه حتى مجبوره تتغير كرمال هالكلب، كرمال يكون مرتاح. يعني اول ما الشخص يجيب كلب اذا فرجيك الورقه الديتيلز لازم ننتبه لها اول فتره، بتقول انه شو هيدا الشيء اللي انا مفوتة حالي فيه. اكيد كثير صعبه. وعندك ستريس ثاني هو على الطريق، والسيارات اللي صوتهم عالي، الموتويات اللي عم تمرق، الشحنات الكبيره. هي مش أمير بس بدي اسالك سؤال هيك هلا، لا ما عندنا كثير وقت، بس اخر سؤال حاسالك اياه، ليش اوقات بتحس الكلب انت وعم تمشيه على الطريق اذا قاطع موتو بيهجم عليه؟ لانه صوته اول شيء عم يضايقه، والموتو بس يقطع بالنسبه له هربه، كل مره اوكي انا عم قوي عليه عم يهرب، هو ما عم يهرب، هو عم يقطع. بس هو براسه انا هربت هيدا الصوت اللي كثير قوي. هيدا كمان معلومه مفيده ضروري نعرفها. يعني مثل ما قلنا الكلب مسؤوليه، وهلا اعياد اذا ما كنتوا قادرين وما عندكم قدها وما عندكم وقت وما لكم جلاده كل هالتفاصيل، ما تجيبوا الكلاب لانه عن جد بدهم وقت وبدهم مسؤوليه وبدهم ديديكيشن. جيبوا لعبه احسن، لانه الكلب ما فينا نرجع نكبه على الطريق. امير ثانك يو لك، انت على طول بتجي بتعطينا احسن المعلومات وبتعطينا هيك اخبار جديده. ثانك يو لك. مشاهدينا هذا كانت فقره باتس لليوم، رح نروح فاصل صغير وبنرجع بنكمل.